الجرأة اللي عنده، كتب les commentaires وكتب نورال. واش كتب؟ دوك نقول لكم واش كتب parce que احلام جابتها لي. واش كتب؟ كتب نورال شفتك ديري بيبا je sais pas quoi، وانا ما فهمتش معناتها، انا ما على باليش، وبلوكاتو احلام. ومن بعد هو جا عندي بدا يقول، كتب لي، سمع، شوفوا واش كتب لي في message، الله ربي يحفظكم. Il m'a écrit quoi؟ supprima ولد القحبه، استغفر الله، يخلي العباد يطيحوا. بلوكاني وخيرا، تفو، ربي يجيبها لك. عباك حاجه، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل من هاد العباد اللي ما ماكمش، ما بغاوش يشهموا، ما بغاوش يحبسوا، ما بغاوش. هنيوا رب رواحكم يا عباد الله، يا عباد الله. جا كتب لي message سيد، كتب لي نورا حبيت نقول لك راهي فيديو عليك باش.